بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الناس برب الناس برب الناس برب الناس. قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس إله الناس إله الناس. من شر من شر من شر من شر وسواس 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 خناس خناس. من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس الذي يوسوس في صدور الناس في صدور الناس في صدور الناس في صدور الناس الذي يوسوس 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 في صدور الناس من الجنة من الجنة من الجنة من الجنة والناس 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 من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الناس برب الناس برب الناس برب الناس. قل أعوذ برب الناس
أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس إله الناس إله الناس من شر من شر من شر من شر وسواس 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 خناس خناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس الذي يوسوس في صدور الناس في صدور الناس في صدور الناس في صدور الناس الذي يوسوس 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 في صدور الناس من الجنة من الجنة من الجنة من الجنة والناس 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 من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم.